Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نكملوا toujours في la partie ديال d'épaule RC, la partie 2 اللي غنشوفوا فيها la relation entre UC et OQ وغنخدموا des exercices في هذه la partie. Alors في la partie précédente كنا هضرنا على le condensateur اللي ترمزوا ليه بهذا لو سامبول وقلنا بلي الكوندونساتور هو اللي تيخزن لنا لينيرجي الكتريك وملي تنحتاجوها تنركبوه في ان مونتاج. وهاد لينيرجي الكتريك اللي تيخزن هاد لو كوندونساتور راه تيخزنها سو فورم دي شارج دونك لا شارج كيو. الوغ في هاد الفيديو اللي غنهضروا فيه ان شاء الله على لا غولاسيون اونتر يو سي اي او كيو غنفرقوا ما بين جوج ديال الحوايج. غنفرقوا ما بين لو كورون continu وغنفرقوا ما بين لو كورون فاريابل. الوغ في لو كورون فاريابل تيعطيكم ان مونتاج. دونك شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه ان جينيراتور دو كورون هذا هو لو سامبول ديالو وغنركبوا ان كوندونساتور دونك سي وغنديرو معاه ان امبيرمتر. الوغ لامبيرمتر تيعبر لانتونسيتي دو كورون وما بين لي بور ديال لو كوندونساتور غنديرو ان فولتمتر pour mesurer la tension électrique. donc un voltmètre en parallèle. donc هنا غنعبرو لا tension UC وهنا غنعبرو لو كورون اللي دايز في هاد لو كوندونساتور اللي غيكون هو E0. donc la valeur ديالو تتكون constante au cours du temps. donc هنا غيعبر لينا لامبيرمتر لا tension au bord ديال لو كوندونساتور. alors من بعد شنو غنديرو؟ en utilisant le courant غنرسمو لي فارياسيون ديال لا شارج. donc لا شارج au bord ديال هاد لو كوندونساتور اللي ترمزو ليها ب Q. donc غنمثلو Q en fonction du UC. alors هادي بعض المرات تيعطيوها لكم في لي زيكزيرسيس. donc Q la charge en coulomb en fonction du UC, la tension au bord ديال le condensateur en volts. alors بالنسبه les variations ديال Q en fonction du UC غنلقاو بلي راه il varie d'une manière proportionnelle. donc غيعطينا une fonction linéaire. donc هنا نقدروا نقولوا بلي راه كاينه une proportionnalité ما بين Q و UC اللي هي donc Q est égal donc واحد لو coefficient directeur ديال هاد لا courbe fois UC. donc alors le coefficient directeur ديال هاد لا courbe راه هو اللي تنسميوه لا كاباسيتي ديال لو كوندونساتور. حيت كما قلت لكم المره الفايته لا كاباسيتي مثلا ديال اون بوتاي ملي تتقول مثلا اترو نص اترو 5 اترو هذه لا كاباسيتي ديال لا بوتاي. نفس الحاجه بالنسبه لو كوندونساتور غيخزن لينا لينيرجي الكتريك ولكن عنده اون ليميت اللي تنسميوها لا كاباسيتي ديال لو كوندونساتور. دونك هنا كيو لا شارج او بور ديال لو كوندونساتور غتساوي هي سي لا كاباسيتي فوا يو سي. دونك هذه لا بروميير فورمول اللي خصنا نحفظوا الوغ حيت غنخدموا بها بزاف باغ لا سويت. دونك هذه هي لا غولاسيون ما بين كيو يو سي اي سي. ومن بعد بالنسبه لو كورون au bord ديال لو كوندونساتور غيكون E0 Q على لو طون. متفقين؟ دونك هذه حتى هي خصنا نكونوا عارفينها. الوغ من بعد الا قلت لكم هنا Q الا بغينا Q دونك غتكون Q est égal E0 fois T. دونك يسوفي باش تحفظوا وحده من هاد الجوج واللي تنخدموا بها بزاف هي هذه. دونك هذا بالنسبه لو كورون كونتينيو. الله يرضي عليكم حفظوا هاد لا فورمول حيت غنحتاجوها بزاف في لي زيكزيرسيس وهذه حتى هي دونك تنحتاجوها. هذا بالنسبه لو كورون كونتينيو. الوغ لو كورون فاريابل بالنسبه لاي ما غتبقاش ليكسبرسيون ديالو هي هذه. دونك هنا خصنا نخدموا بلا ديريفي. دونك في لو كورون فاريابل اي تتساوي لا ديريفي ديال لا شارج على لا ديريفي ديال لو طون. دونك الى عندنا ان كورون فاريابل هذه هي لا فورمول اللي غنحتاجو. دونك حتى هذه تنخدموا بها بزاف. الوغ ردوا معايا البال غنخرج اون فورمول ابارتيغ من هاد ليكسبرسيون اللي لقينا دابا. دونك حنا تنعرفوا بلي كيو دونك تتساوي دونك كيو تتساوي سي يو سي. متفقين؟
الوغ دو معايا البال دونك الى عوضت في اي شنو غندير دونك دي كيو على دي تي وشنو غنديرو دونك دي على دي تي وغنعوضو كيو بسي يو سي متفقين دونك لا ديريفي ديال سي يو سي وهنا نورمالمون راه عندنا سي سي اون كونستانت يعني نقدروا نخرجوها من لا ديريفي نخرجوها على برا دونك شنو غيولي عندنا غتولي عندنا سي دي يو سي على دي تي متفقين هذه حتى هي اون فورمول اللي تنخدموا بها بزاف دونك اللي غنحتاجو بالنسبه لي فورمول هما هادو دونك حفظوا لي هاد لا فورمول اي ايتيغال دي كيو على دي تي واللي هي سي دي يو سي على دي تي متفقين هذه غنخدموا بها بزاف الوغ هادشي اللي عندنا في هاد لا بارتي اللي فيها لا ريلاسيون انتر يو سي اي او كيو في لو كورون كونتينيو وفي لو كورون فاريابل دابا اجيو معايا لي زيكزيرسيس نشوفوا لابليكاسيون ديال هاد لي فورمول الوغ تنقترح عليكم ان بروميير اكزيرسيس راه واخا تيبان لكم ان ناسيونال مي راه ساهل دونك من بعد غنديروا ان دوزيام اكزيرسيس دونك هنا الناسيونال ديال البي سي 2018 لا سيسيون نورمال دونك اشنو طلبوا منا في ليكزيرسيس دونك داروا اون اكسبيريونس داروا ان مونتاج ومن بعد رسمنا لي فارياسيون ديال كيو بالميكرو كولوم اون فونكسيون دو يو ا بي يعني بحال هاد لا كورب اللي درنا قبيله هنا ها هي كيو اون فونكسيون دو يو سي الوغ من بعد في لا بروميير كيسيون شنو طلبوا لهم قالوا لهم كيل اي لانتيغي دو مونتي دي كوندونساتور اون باراليل هنا الا رديتو معايا البال عندي جوج ديال لي كوندونساتور اون باراليل واخا تفكروا معايا هذاك المونتاج وبيان لاسوسياسيون ديال en parallèle et en série. Donc, en parallèle, mais si on a deux capacités, tout simplement, باش نلقى le condensateur équivalent, c'est-à-dire C1 plus C2. Et là, on dit les capacités, on dit C1 plus C2 plus C3. شنو هي l'utilité ديال le montage en parallèle? دابا supposons مثلا انت كنتي في اللابوراتوار ياك ومحتاج واحد لو كوندونساتور اللي لا فالور ديالو مثلا 40 ميكروفاراد مزيان ولكن انت ملي مشيتي قلبتي في اللابوراتوار لقيتي واحد لا كاباسيتي راه فيها 30 ميكروفاراد ولقيتي اون اوتر كاباسيتي سي 2 اللي لا فالور ديالها مثلا 20 ميكروفاراد دونك انت شنو غادير مع راسك انت تتقلب على اون كاباسيتي ديال 40 شنو غتقول مع راسك يسوفي باش نجمع السي 1 مع السي 2 باش نقدر نلقى 40 ميكروفاراد دونك هنا غتفكر في لو مونتاج اون باراليل حيت هو اللي تيعطيك لوتيليتي باش دير لا سوم ديال لي كاباسيتي يعني لوتيليتي ديال لو مونتاج اون باراليل هي انطلاقا من دي كوندونساتور صغار تقدر تحصل على ان كوندونساتور كبير هذه هي لوتيليتي ديال لو مونتاج اون باراليل وبالنسبه لون سيري العكس إلا عندك ان كوندونساتور مثلا دي كوندونساتور لا فالور ديالهم كبار وبغيتي اون فالور صغيره تديرهم اون سيري متفقين دونك هذا بالنسبه لا بروميير كيسيون دونك هنا راه جاوبنا عليها اورالمون ديريكتومون غندوزو لا دوزيام كيسيون الوغ بالنسبه لا دوزيام كيسيون اشنو طالبين منا قال لك اون اكسبلواتون لا كورب دو لا فيغور 2 ديتيرميني لا فالور دو لا كاباسيتي سي ايكيفالون ديال هاد لي دو كوندونساتور دونك هنا تو سامبلومون نقدروا نسامبليفيو لو شيما غنرسم لو شيما سامبليفيي اي زيرو هنا ار وهنا هاد لي دو كوندونساتور نقدر نعوضهم باغ ان سول كوندونساتور اللي غنسميوه سي ايكيفالون متفقين وهاد سي ايكيفالون شنو تتساوي راه قلنا في لو مونتاج اون باراليل تو سامبلومون تنديرو لا سوم ديال لي كاباسيتي دونك غتعطينا سي 1 بلس سي 2 متفقين الوغ هنا on a simplifié le schéma mais ما عندناش لا فالور ديال سي 2 باش نقدروا نحسبوا سي ايكيفالون دونك هنا غنعتمدوا على لا كورب ردوا معايا البال اشنو قلنا Q en fonction du UC c'est une fonction linéaire. Q est égal à C fois UC. Donc, on va exploiter la formule. Donc, on a Q, fait le hala, C équivalent fois U, C lié U AB fait le hala. Donc, il a pris C équivalent, je n'aurai pas
هي Q على UAB. وغنديروا l'application numérique. Alors il suffit باش ناخذوا une valeur pour Q. دونك هنا نقترح عليكم ناخذوا هاد 10 تتبان ليا ساهله. دونك 10 غتجينا مع واحد، يعني Q 10 ميكروفاراد، هاد Q قسمه 1 فولت. وهنا نقدروا ما نحولوش هاد الميكروفاراد باش تخرج لينا لا كاباسيتي باردون الميكرو كولوم. دونك نقدروا ما نحولوش هاد الميكرو كولوم، علاش؟ باش تخرج لينا لا كاباسيتي بالميكروفاراد، حيت اصلا لا فالور ديال لا كاباسيتي تتكون صغيره، لوردر دو غروندور ديالها تيكون بالميكروفاراد. دونك هنا سي ايكيفالون الا درتو هاد الحساب 10 على 1 غتعطيني 10 ولونيتي غتكون هي ميكروفاراد. متفقين؟ الوغ من بعد في لا كيسيون 1 3 اشنو طلبوا منا؟ طلبوا منا باش نديروا لا ديدكسيون ديال سي 2 وساشون كو راه عطاونا سي 1 وعندنا دابا سي ايكيفالون. دونك انطلاقا من سي ايكيفالون تتساوي سي 1 بلس سي 2. الا قلت لكم عطيوني سي 2 اشنو غديروا؟ غديروا سي ايكيفالون ناقص سي 1 ونديروا لابليكاسيون نوميريك. الوغ بالنسبه للسي ايكيفالون راه لقينا 10 ميكروفاراد ناقص، الوغ بالنسبه للسي 1 7.5، يعني سي سي 2 دونك سي 2 غتساوي 2.5 ميكرو فاراد. متفقين؟ دونك احنا درنا لابليكاسيون بالنسبه لا بروميير فورمول، كوم سا غنكونوا جاوبنا على ليكزيرسيس. الوغ بالنسبه لو دوزيام اكزيرسيس اللي تنقترح عليكم، دونك حتى هو غنطبقوا فيه هاد لي فورمول اللي شفنا دابا. دونك هنا دو ميم عندنا ان مونتاج وعطاونا لا فالور ديال اي زيرو وعطاونا لي فارياسيون ديال يو سي اون فونكسيون دو طون. قال لك ريبريزونتي سور لو شيما لا طونسيون يو سي اون كونفونسيون ريسبتور. الوغ هنا شنو قلنا بالنسبه لا كونفونسيون ريسبتور؟ قلنا بلي لا طونسيون ديما تتكون العكس ديال لو كورون. دونك هنا ها هو لو كورون عنده هاد لو سونس، هذا هو لو سونس ديال لو كورون، ملي غيوصل لهنا غيتفرق. الوغ هنا باش نمثلو لا طونسيون يسوفي باش نمثلوها في لو سونس انفيرس ديال لو كورون. دونك لو كورون غادي ا غوش، دونك لا طونسيون غتكون بحال هكا. دونك هذه هي يو سي. متفقين؟ هذا بالنسبه لا بروميير كيسيون. الوغ بالنسبه لا دوزيام كيسيون، دونك عطاونا لي فارياسيون ديال يو سي اون فونكسيون دو طون، دونك بالفولت وهنا بالميلي سيمنز، هنا لا فالور ديال اي زيرو. اشنو طلبوا منا؟ طلبوا منا ليكسبرسيون ديال يو سي اون فونكسيون دو اي زيرو تي سي لا كاباسيتي ديال لو كوندونساتور. دونك ما غنمشيوش بعيد، اللي غنركزوا عليه هما هاد لي دو فورمول، ها هما لا بروميير فورمول ولا دوزيام فورمول. اشنو عندنا؟ دونك هنا لا دوزيام كيسيون عندنا Q est égal CUC وعندنا Q en même temps تتساوي E0 fois T، يعني هذه تتساوي هذه وهذه تتساوي هذه. دونك CUC غتساوي E0 fois T. دونك إلا بغينا UC اشنو غتساوي؟ E0 هذه غتولي قسمة دونك على C fois T. متفقين؟ دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال UC اللي تيقلبوا عليها. واخا من بعد في لا كيسيون بي قال لك فيريفي كو لا فالور دو سيت كاباسيتي اي 1.2 ميكروفاراد. الوغ كيفاش غنخرجوا لا كاباسيتي؟ الوغ بيان سور ما نمشيوش بعيد، غنرجعوا لا كورب. اشنو عطاونا؟ دونك عطاونا يو سي اون فونكسيون دو طون، يعني هنا راه سيت اون فونكسيون لينيير، يعني هاد لو تيرم اللي كاين هنا راه هو لو كويفيسيون ديريكتور اللي نقدر نسميه مثلا نسميه ك لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا كورب. الوغ كيفاش غنخرجوا هاد لو كويفيسيون ديريكتور؟ عندنا يو سي ايت ايغال ك فوا تي، يعني ك اشنو غتساوي؟ هي يو سي على تي. يلا نمشيو نديرو لابليكاسيون نيميريك. نختاروا عاوتاني دو بوين. شنو هما لي بوين اللي تيبانوا لكم ساهلين؟ دونك هنا نقدروا ناخذوا مثلا نقدروا ناخذوا واحد اونس، ها هي واحد اونس غتجينا مع 25. متفقين؟ دونك واحد اونس فولت، وهنا بالنسبه لو طون 25
ميلي سيمنز. الوغ باش نحولوا ميلي سكوند باردون، باش نحولوا للسكوند غنضربوا في 10 أس ناقص 3. متفقين؟ الوغ الا درتو هذا الحساب غتخرج لكم ك هي 60. مزيان. يلا خرجنا دابا لو كويفيسيون ديريكتور. اشنو تنعرفوا باللي ك اشنو تتساوي اي 0 على سي. دونك الا بغينا سي غتطلع بلاصه كا وكا غتهبط بلاصه، دونك غتولي عندنا سي ايتيغال لا اي 0 على كا. ونديرو لابليكاسيون نيميريك. الوغ بالنسبه لاي 0 هي 72 ميكرو فاراد ميكرو امبير. الوغ نقدروا ما نحولوهاش. علاش؟ حيت اصلا هما طالبينها بالميكرو فاراد، دونك الا خلينا الميكرو امبير غتخرج بالميكرو فاراد قسمه 60. دونك الا درتو لابليكاسيون نيميريك غتلقاو بلي سي ايتيغال 1,2 ميكرو فاراد. متفقين؟ دونك هي لا فالور دوموندي. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبه لهاد لا فيديو. درنا دو زيكزيرسيس دابليكاسيون كلهم وطنيات. دونك حتى هذا راه وطني. دونك ناصل 14 الوغ من بعد في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنهضروا على ليكواسيون ديفيرونسييل وغنهضروا على لا بارتي ديال الشارج.